السلام عليكم. شفتوا الطوموبيل تاعنا كيفاش سوفرات، ترفد العباد ولا الحيوانات، توكلهم وصوبات مضروبة de partout. كل chaque fois ما نلحقولهاش les frais les frais. الوقت لازم الطوموبيل تحبس، كي تحبس لازمنا طوموبيل نكريوها. chaque fois طوموبيل ب 450 الف. الناس حسبت لها بلي رانا قاعدين هكذا. الحمد لله ما قدرناش، خلاص مسكينه خشتها تموت، فشلتني. جات اليسكم، اليسكم عيطوا لي قالوا لي اروحي نخدموا لك الطوموبيل، ارواحي. والله غير c'était gratuit، c'est gratuit de chez eux. رجعوا لها الروح مسكينه. Elle a fait tellement du bien، oui، elle a fait tellement du bien العباد والحيوانات، عاونتهم. تفكروا للناس اللي شافوها حتى رود رود وتصبغوا. روعه روعه. La malle عدنا نحلوها، la malle اللي كنا نسوفريو ندخلو من الباب صغيره، la malle عدنا نحلوها كيفاش راهي جديدة. حتى les lampes راهم يمشوا، كنت ما نشوفش. روعه. و à chaque fois je découvre la malle، je découvre nouvelles choses. شوفوا كيما برك وصلنا جبنا لهم ال déchets، enfin la malle من باب مفتوحة ماشي مضيق. ربي ربي يهنيكم السيكم، ربي يفرحكم. تعاونتوا اكل في la société وتفاهمتوا باش تخدموها لي. كما نقول لك geste humain اللي ما يتنساش وفي ميزان وحسنه جارية عليكم.